مرحبا. اهلا وسهلا حبيبتي. شلونكم؟ الحمد لله على الله. الله من وين يسلمك. جايين؟ من بغداد. يا اهلا وسهلا. أهلاً جايين بيك. سياحة لو اصلا انتم هنا؟ لا، سياحة حبيبتي. صار لكم كم يوم؟ صار لنا يومين يعني. شلون كنا قضيتوا؟ باربيل وجينا من اربيل للسليمانيه. شلون شفتوا الاجواء بشافيلار؟ كلش سويتوا؟ حلوه، كلش شلون حلوه. قضيتوا اليوم؟ وناسها طيبين واجواءها كلش حلوة والجو طيب. الحمد لله، اهم شيء الحمد لله. استمتعتوا؟ الحمد لله والشكر. زين، البنات لعبوا العاب، شلونكم؟ اي، حاليا اول لعبه سكة الموت. سكة الموت. إي، تغامرون يعني. حلوة. تحبون المغامرات. اكيد. صعدتوا وياها؟ اي اكيد، ما سمعتيني؟ سمعتوا تحكين عن لعبه مال سكة الموت. كلش. حبيتيها؟ تخبل. قولي والله. والله احب اكرر. okay، لعد نعطيكم هسه وصل حتى تروحون تلعبون باقي الالعاب. تسلمين حياتي. okay، خليني نسلم، مرحبا. اهلا وسهلا حبيبي. شلونكم؟ الحمد لله، يا اهلا وسهلا. شلون شفتوا الاجواء هنا بشافيلار؟ كلش حلوه، يعني احنا عام جينا حبينا نكررها هالسنه، انتظرناها لان تجي عطله غير صراحة وجينا. اهم شيء كلش استمتعنا. حلوه، اي كلش والله. هلا، شلونك؟ الحمد لله تمام. شنو حابة تلعبين لعبه؟ انا كنت اريد نركب تلفريك أي. ونلعب اللي موجود حسب. اول شيء هو كنا نريد سكة الموت، ركبناها. ونشوف بعد شنو اكو العاب حلوة نركبها. okay، راح نعطيكم وصل وتروحون تلعبون باقي الالعاب، واسفه ما قلت مرحبا، شلونك؟ اهلا وسهلا، الحمد شلون لله. شفتي الاجواء؟ مرتاحين؟ احنا حبيناها مثل ما قالت اختي، جينا العام وهسه حبينا نكررها، يعني عجبتنا لان أي الحمد حبينا لله. سليمانية. زين، انطوني هاي اللعبة لهذا الولد الحلو. لعبتوا العاب لو لا؟ اي بس انا هاي. هاي الاطفال. هاي ماكو. هاي عمور لك حبيبي، خذ. اي الك. بوسه بوسه خاله بوسه. يا قلبي، بوستي يا حبيبي. زين، ما عندك فد موقف، نكته، فد شيء؟ هاي اكبر موقف هسه، انت لو مصورتني، اكبر موقف بحياتي هذا. ماسكة الموت؟ كلش. شنو صار؟ أنا كنت مغمضة بالفرة هاي، فتحت شفت نفسي دا انقلب، شبعت كفخات. خفتي يعني؟ متت، شنو خفت، متت. توب. وانتم توبتوا ولا لا؟ لا لا، احنا هاي مو اول مرة نركبها، ركبناها ذيك السنة وركبناها هالسنه. حلو، اي واحد يستمتع هيجي غيرته. زين، هاي بعد وصل هم تقدرون تلعبون باقي الالعاب، okay؟ شكرا. تفضلوا، شكرا لكم. شكرا، اتمنى لكم اوقات.